السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير مزيان، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيدة واحوال طيبة، ومرحبا بكم في فيديو جديد. المهم دابا راه تقريبا 6، دابا نعطيهم الوجبة ديال العشيه، وقررت انني نعطيهم وجبة العشيه، نعطيهم كيف العادة الخلطة اللي كتخليهم بصحة جيدة ومزيانه، لا من ناحية البيض لا من ناحية اي حاجة، لا من ناحية المناعة لا من ناحية كلشي. حتى الا كان شي مرض وما كتكونش انت عارفو كيتحيد غير راسو، يعني بحال كدير الوقاية. ها نتوما كيف ما كتشوفوا هنايا، يلاه طحنت لهم هاد الخضيره هادي، طحنتها في ال hachoir ودابا طلعنا لهم. هادشي هذا راه غير القشور ديال المكور مع الباربا، غير القشور ماشي زعما داكشي، يعني الخضرة بدات راه غير القشور ديالهم، وتبارك الله كيموتوا عليهم الدجاج. انا غندخل نعطيهم وغتشوفوا تبارك الله كي كيديروا على هادشي. المهم نسبقوا الفليلات الصغار هما الاولى، حتى هما واخا صغارين حتى نعطيهم الخضرة باش كيولفوا، ما حدهم كيكبروا شوية وكيولفوا. راه الدجاجة الحمد لله راه بدات كتحل العين ديالها، راه بصحة جيدة حتى هي. راه بدات كندير لها البوماطه الصفراء باش يترطب لها داك الدم اللي في راسها ويحيد، وحتى العين ديالها ما تبقاش مريضه. ها نتوما الخوت كيف ما كتشوفوا تبارك الله اللهم بارك، فليلسات راه شي حاجة اللهم بارك، لوينات في المستوى. ايوا تبارك الله هذا الفروج هذا كيطلق اكثرية الكحل، حتى الفلاس ديالو تيطلقهم كحل. وواحد النقطة، وهو راه هاجين من هاجين ديال الفيومي الفضي مع الفيومي الذهبي، تيب فليلسات ذهبيين، حيت كنت déjà بعت لشي واحد، بعت له البيض، وفاش فقصولو قال لي اخويا راه ما خرجليش الفيومي الفضي، قال لي راه خرج لي الفيومي الذهبي. قلت له راه حتى انا خرج لي الفيومي الذهبي، يعني انا حيت كنت مازال ما عارفش، حيت كان باقي صغير، كنت مازال ما عارفش، ما كنت مازال ما نفرخ منه ما والو. ولكن تبارك الله منين دابا فرخت منه، يعني تيطلق الوينات زوينين الفضي والذهبي بجوج، ومزيانه ليا حتى انا عندي الفيومي الفضي والفيومي الذهبي. ما عندي كانت عندي الفيومي الذهبي، دابا راه ولات عندي واحد نتيوه تبارك الله راه سخر فيها الله. المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا شي حاجة مزيانه، واللي بغى شي حاجة مرحبا. نمشيو عاوتاني عند الفلسات ديال الدجاجة البلدية. ها نتوما المهم هاد الفليليس هذا اللي عنده تا هو هاد الكحل، راه حتى هو الخليط ديال الفيومي مع الاندلسي. راه عندي تقريبا واحد بحالو حتى هو راه هذا راه طالع فريريج، وعندي واحد لداخل حتى هو راه مع الدجاج الكبار حتى هو طالع بحالو فوتوكوبي، وعندي واحد تيقدر هذا ما عرفتوش، هذا اللي هذا ذهبي راه حتى هو بدا يطلق الروايج الذهبيين، يعني مازال ما عرفتش، مازال ما باينش واش ذكر ولا نتوما، حيت ما كنشدهمش باش نعرف واش ذكر ولا نتوما، حيت راه ملي كيكونوا كيوصلوا ديك 20 يوم 25 كيبداو يبانوا، تقدر تعرفهم حتى من 15 يوم، حتى من 15 يوم تقدر تعرف. غير دابا انا ما بقيتش كنشدهم بزاف باش ما صافي نخليهم tranquille. شو الدجاج اللي راه كيتسناني نجي نعطيه الماكلة، راه شحفانين واخا راك واكلين تبارك الله. راه نتوما كيف ما كتشوفوا راه ديما القص بالنظام، ولكن في نفس الوقت كيبقاو مرتاحين. وهنايا ندخلو عند الدجيجات ديالنا اللهم بارك، يا بسم الله. خلاص اليوم الحصيلة ديال البيض تبارك الله كاين 9 ديال الدجاج هنايا، عطاونا 8 ديال البيضات اللهم بارك. وراه دابا مع الكاطو وداك الشيء راه العواسر هادي البيض ما كيبقاش. ديما ملي كتكون عندي النجاره نقية وداكشي كنبقى نلوح لهم هنايا في الارض على حساب باش كيبحثوا شوية. راك عارف الدجاج، راكم عارفين الدجاج عزيز عليه يبحث. والفليسات الاخرين راهما فين حابسين، ماشي تيخافوا منهم. يلا طلقتهم معاهم اليوم باش يولفوهم شوية باش ما يبقاوش يضربوهم، حيت غيجي واحد النهار، حيت انا مخليهم باش نخدم بهم، غيجي واحد النهار غنخدم بهم غندخلهم اللهم ملي غندخلهم كبار شوية يقدروا يضربوهم اكثر ما يضربوهم دابا صغار، لان صغار غيولفهم غير واحد اليومين 3 ايام ما غيبقاوش يضربوهم. وهنايا عاوتاني عندنا الكتاكيت ديال الخليط، وكاين واحد الحبة ديال الاسترالوب، وهاد الفريريج هذا هو كيف ما كتشوفوا حتى هما غنعطيوهم الحصة ديالهم. هادو الفليلات هنايا هما اللي قلت لكم ديك النتيوه ذهبية تبارك الله اللهم بارك. كاين هاد النتيوه اندلسيه حتى هي راه خرجت شبه لامها ديك الاندلسيه الكبيرة. وهداك الفريريش هو ديال الاندلسي مع الفيومي، داك الفريريش الكحل. كاين هذا فيومي فضي اللهم بارك. ها هما راه قرابين ليكم تبارك الله، راس ليها نقية الحمد لله، راه بعت منهم وبقاو هادو، خليتهم هادو، خليتهم ليا. اللي بعت كانوا اكثرية، اللي بعت كانوا فيهم نتاوي بزاف، وهادو خليت جوج دكورة وثلاثة نتاوي، حيت ضروري خاصني نخلي ليا حتى انا باش نخدم. وهادشي اللي كاين، والحمد لله دابا الامور غادية بخير. ها هما دابا الفليتات هادو راه ديال الفقاصه، هادو ماشي ديال الدجاجة، كنتهلاو فيهم ضروري التهليه باش كيعطيونا البيضات والحمد لله. وهادشي اللي كاين. وهذا الفروج ديالنا الصغير دخل عتاتك الصغار حتى هو راه تبارك الله اللهم بارك. ها نتوما كيف ما كتشوفوا هو قريب ليكم، سليعه نقية تبارك الله، راه مازال صغير وتبارك الله فيه واحد العلو شي حاجة ما نقول لكمش. ها هو راه باقي صغير، راه ما عندوش داك يلا بدا كيخرج داك، راه كيف ما كتشوف يلا بدا كيخرج داك الخاتم، قلت لكم داك الصبع اللوراني، يعني راه مازال صغير وتبارك الله. هانتوما كيف ما كتشوف اللهم بارك. واللي بغاة كاع اللي بغاة مرحبا، راه ديال هذا راه طالب دايرو للبيع، اللي بغا يخليه مع الدجاج راه دايرو للبيع، مرحبا على الراس والعين. ونتمنى الخوت يعجبكم هذا الفيديو هذا، وما تنساوش like و commentaire و partage، وشكرا لكم بزاف على les likes ديالكم، وتهلاو في راسكم، والله يوصل اي واحد باغي شي حاجة يوصل ليها. شكرا لكم بزاف، تهلاو في راسكم.